السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبة لحصة اليوم غادي نتعرفوا على الجزء الثاني من الدرس ديال développement et factorisation، النشر والتعميل. بالضبط غنتعرفوا على les identités remarquables، المتطابقات الهامة. لكن قبل ذلك في هذا الفيديو غادي نتعرفوا على دوك الاساسيات اللي خاصكم تكونوا عارفين وضابطين باش ما تلقاوش مشكل في التطبيق ديال دوك القواعد ديال المتطابقات الهامة. donc غادي نبداو بواحد l'exercice اللي هو بسيط اللي فيه réduire C carré. réduire يعني بسط، C carré المربعات اللي هما الاس 2. donc كيفاش غادي نبسطوهم؟ عندنا في هذا المثال، هذا المثال الاول، ردوا معايا مزيان البال، عندنا بين قوسين جوج x لكل اس 2. donc خاصنا نحيدو هاد الاقواس هادو. اذا هاد جوج x لكل اس 2 يعني جوج x مضوبله جوج ديال المرات، donc تساوي جوج x مضروبة في جوج x جوج ديال المرات، وجوج x مضروبة في جوج x كتساوي 4 x اس 2. donc صافي حنا بسطناها. اذا باش نفهم لكم مزيان، عندنا جوج مضروبة في جوج كتساوي 4، و x مضروبة في x كتساوي x اس 2. باش نفهموها مزيان، عندنا جوج x لكل اس 2 شحال كتساوي؟ هاد اس 2 راه ديال 2 وديال حتى x، حيت هنا ما بين جوج و x كاين الضرب، هنا راه كاين الضرب. donc هاد جوج هادي راها جوج اس 2 و x راها x اس 2. donc شحال كتساوي؟ هنا كاين الضرب بطبيعة الحال. donc جوج اس 2 شحال كتساوي؟ جوج اس 2 هي 4، و x اس 2 كتبقى كما هي، هي x اس 2. donc كتعطينا 4 x اس 2. ها هو المثال كما لاحظنا، 4 x اس 2 في الاخير. donc نشوف المثال الموالي، عندنا بين قوسين ناقص 3 x اس 2 شحال كتساوي؟ اذا عندنا ناقص 3 x جوج ديال المرات اس 2، يعني جوج ديال المرات هي تساوي ناقص 3 x مضروبة في ناقص 3 x جوج ديال المرات. اذا نخدموها، عندنا ناقص مضروب في ناقص كيساوي زائد، donc هنا غادي تكون زائد. صافي، ناقص مضروب في الناقص، اول حاجة كنبداو بالاشاره، ناقص مضروب في الناقص زائد، و3 مضروبة في 3 كتساوي 9، و x مضروب في x كتساوي x اس 2. donc كتعطينا في الاخر 9 x اس 2. نشوفوا المثال الموالي، عندنا هنا ناقص خارج القوس، donc غادي هاد الناقص غادي نحتفظوا بها كما هي هنايا، ها هي الناقص صافي. وعندنا 3 x اس 2، donc 3 x غادي ندوبلوها جوج ديال المرات، donc كتعطينا 3 x مضروبة في 3 x، و3 مضروبة في 3 كتساوي 9. وبطبيعة الحال هاد الناقص غادي نحتفظوا بها كما هي حيت هي خارج القوس، ما داخلاش في داخل القوس كما في هادي. فاش كانت داخل القوس ضربناها x يعني دوبلات جوج ديال المرات ناقص، حيت عندنا ناقص أس 2 يعني مدوبله جوج ديال المرات، ناقص مضروب في ناقص هنا عطاتنا زائد، ولكن هنا مدوبله جوج المرات يعني خارج القوس، donc كنحتفظوا بها كما هي ناقص، وكنديروا 3 مضروبة في 3 كتساوي 9، و x مضروبة في x كتساوي x أس 2 مزيان. donc في الاخر كتعطينا ناقص 9 x أس 2. نشوف المثال الموالي، عندنا 4 x أس 2 لكل أس 2، donc هاد 4 x أس 2 غادي ندوبلوها جوج ديال المرات، هي 4 x أس 2 مضروبة في 4 x أس 2. علاش؟ لأن عندنا 4 x أس 2 لكل أس 2، يعني هاد 4 x أس 2 مضروبة جوج ديال المرات، donc غتعطينا 4 x أس 2 مضروبة في 4 x أس 2، إذا كتساوي 4. غنشوف دابا نبداو غير بالأرقام بوحدهم، 4 في 4 كتساوي 16، x أس 2 مضروبة في x أس 2 كتساوي x أس 4، donc كتعطينا 16 x أس 4. علاش؟ لأن x أس 2 إلا جمعنا les puissances مع بعضياتهم كتعطينا 4، donc كتعطينا x أس 4. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد العملية. نشوفوا المثال الموالي، عندنا بين قوسين ناقص 5 x أس 4 لكل أس 2. ردوا معايا مزيان البال في هاد المثال. donc هاد ناقص 5 x أس 4 مضوبله جوج ديال المرات، ناقص 5 x أس 4 غادي ندوبلوها جوج ديال المرات، إذا تساوي ناقص 5 x أس 4 مضروبة في ناقص 5 x أس 4. donc نبداو بالإشارات، ناقص مضروب في ناقص، ناقص مضروب في ناقص، donc غتعطينا تكون هنا زائد تساوي زائد، و5 مضروبة في 5 هي 25، و x أس 4 مضروبة في x أس 4 كتساوي x أس 8، حيت جمعنا les puissances 4 زائد 4 كتعطينا 8. إذا في الآخر تعطينا 25 x أس 4، يعني 25 x أس 8 مزيان. نشوفو دابا المثال الموالي، عندنا ناقص فتحوا القوس ناقص 7 x لكل أس 2. donc كما كتلاحظوا هنا عندنا الناقص خارج القوس، إذا غادي نبقاو نكتبو ناقص هنا خارج القوس، وهاد ناقص 7 x غادي ندوبلوها جوج ديال المرات يعني أس 2، donc كتعطينا ناقص 7 x مضروبة في ناقص 7 x جوج ديال المرات. donc هاد الناقص هذا تساوي، غادي نحتفظو بنفس الناقص، الناقص غنحتفظو به حيت هو خارج القوس، والناقص مضروب في الناقص كيعطينا زائد، donc هنا راه كاين زائد حيت عندنا الناقص احتفظنا به اللي كان خارج القوس، ولكن هاد الناقص مضروب في الناقص اللي داخل القوس عطينا زائد، donc غادي تبقى لنا هنا ناقص صافي. و7 مضروبة في 7 هي 49. و x مضروب في x هي x اس 2، donc كتعطينا ناقص 49 x اس 2. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد les exemples، وحاولوا عاودوا الفيديو من الاول.